عاد نشوف شوية هذوك دوك من بعد طيشوهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع أقمشة الإمارات. منير أهلا وسهلا بك. مدام abonnez la page، دوك خش la page تاعنا أقمشة الإمارات فيسبوك، أقمشة الإمارات منير ليصلك الجديد دائما. عائشة شنو ميسم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بك أختي. دائما مع أقمشة الإمارات. ما تنساوش partage ثم partage ثم partage. رقم 05 51 86 66 42. شوفوا جبنا لكم bâche، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. bâche شوفي شوفي يا مدام، الخشانة الخشانة ربي يبارك. والسلعة كاين تاع 28000 وكاين تاع 20000، كاين تاع 28 وكاين تاع 20. qualité ربي يبارك، كاين نقولها ونعاودها. شوفي ذاك ال bâche madame، bâche ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، روعه، qualité باهيه وسومه ارض ارض. قلنا لكم كاين 28 وكاين. وعليكم السلام، تفضل خي، اهلا وسهلا بك. انا ندير في live برك، بصح تدخل على روحك، عقب منا، عقب منا برك، هنا انا ندير live. تفضلوا تفضلوا، اهلا وسهلا بكم. ام براء اهلا وسهلا بك اختي. toujours جديد مع اقمشه الامارات منير. قلنا لكم جبنا لكم bâche ربي يبارك، qualité روعه، سومه ثاني باهيه ربي يبارك. وشيني كاينه حاجة فريدة. خشوا la page تاعنا اقمشه الامارات، دعمونا برك، دعمونا لا اسمه ال j'aime. وخش يا مدام ديري j'aime في ال page ربي يبارك، سلعه راهي الله يبارك ربي يبارك، سومه ارض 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 ارض. وشيني بالنسبة لل bâche قلنا لكم جبنا لكم qualité روعه. شوفي la couleur هذه madame، couleur ربي يبارك تسخف، couleur ربي يبارك روعه. الخشانه خشين رحمه الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي بنتي. المهم ام براء دبروا ريسانكم، دعمونا les j'aime وال partage، وكثر خيركم على المبادرة اللي راكم ديروا فيها معنا. شوفوا بسم الله ما شاء الله. بالنسبة للطنبوله اللي درناها هذيك شنو اسمها؟ ال concours هذاك طنبوله يا اخي، كيف كيف ربها واحد هكذا ولا هكذا، زرقاء ولا خضراء. المهم مدام ديري j'aime، طاقي ثلاثة صحاباتك بربي ان شاء الله. رانا بدينا قد عندنا من بدينا 3 jours، 3 jours من اللي بدات. المهم درنا 10 ايام خي، le 5 ان شاء الله. OK ال cadeau ان شاء الله تحبي cadeau يسخف ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. المهم تحبي ديري j'aime partager وديري j'aime. وشين هي لازم طاقي ثلاثة صحاباتك، اللي ما طاقيوش الله يسهل، واللي ما بارطاجيتش الله يسهل. المهم بسم الله ما شاء الله. نبداو نعطيكم les couleurs تاع ال bâche باش ما نطولوش عليكم هكذاك. شوف يا ربي يبارك، la couleur هذه simple لعشاق الاناقة وال simple. ها انا جبنا لكم simple. هذا واحد العرض تاعو متر ونص. شوفي الباب، غنقول لكم على الباب، رانا عطينا موديل اخر. مدام ثقة تهز متر ونص، ثقة متر ونص على متر ونص تجي ثقة. بالنسبة للباب كاين اللي يهز متر 22، وكي يعود فيه l'imposte من فوق راهو يهز مترتين ونص هكذاك. شوفوا ربي يبارك، شوفي هذاك الله يبارك، شوفي بسم الله ما شاء الله. توصيل 58 ولاية. شوفي الله يبارك، السلعة ما شاء الله تاع الخيمة راهو كاين ال bâche تاع الخيمة ثاني راهو دخل ربي يبارك، السلعة باهيه. كاين ب 28 وكاين راك باك ماشي مشكل. ايه سكر غدوه. تحب تشوفوا هذو اللي هنا مش مشكل. من بعد ما انا نقول لك هنا مازالوا. وشني هنا غدوه ان شاء الله، غدوه normalement يبدا يدخل جديد، normalement غدوه هنا. علاش حنا جبنا في style الاخر اللي يدخل جديد ربي ماشي مشكل. المهم وكاين صباح ارواح كاين حالين. هذا وين سكرنا باك اللوط؟ ايه انا عقبت من ثم ولينا درنا هكذا ترجينا. خلاص اهلا وسهلا بخويا، ربي يحفظكم. من وجي عندو طولوا، عندو شوية زيدوا في المدة. لو كان عيط له نقول له عندو يجيو في الليل، ايه اول لازم نطولوا شوية. حنا قبل المغرب بربع ساعة عندهم طبقوا من وجهي، فهمت؟ هم يجيو يشريو، des fois نقعد حال هنا يجيو يشريو. المهم مش مشكل. ما شاء الله تبارك الرحمن، تاج القرآن، بشرى الحياة، جودة النوسة déjà بدات طاقي. هذه cliente تاعنا، تحياتي من أدرار ولا منين انت؟ نومو من أدرار، نومو الله يبارك ربي يحفظك اختي. المهم تحياتي ناس نومو أدرار، هاي دوك تكتب لي تقول لي منين. شوف من دارك ثاني كثر خيرك بزاف بزاف ربي يحفظك. قماش خيمة، مش قماش هذا bâche، هذا bâche خشين qualité باهيه اللي تحب تجي ديرو اهلا وسهلا بها. المهم قلنا لكم كاين تاع 28 وكاين تاع 25، هذا كاين ب 28 وكاين ب 25. هاي زدنا عطيناهم تشوف. توصيل 58 ولايه، توصيل 58 ولايه. شوفي هذا ربي يبارك، couleur تسخف، ربي يبارك، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. partagez ال live هذا le maximum، les j'aime، l'explore. المهم اهلا وسهلا بكم. تاع البيض، تاع البيض، عفوا، تاع البيض. كثر خيرك. normalement استاذه، نهار عيطت لي نسمع في الولاد يهرجوا فيها، normalement استاذه هذه. ربي يحفظك، ربي يخليك، اهلا وسهلا بك. ما نعرف توصيل وصلك ولا ما وصلكش؟ لا وصلك التوصيل ولا ما وصلكش؟ لا لا، البيض parce que حنا بعثناه، وقت بعثناه؟ البارح ولا البارح؟ كيما قاعد t'emballer فيهم، كيما قلت لكم emballer لا تاعها ونتيستيكيه وكثر لها l'emballage، كثر لها شكاير باش ما يتقطعولهاش. المهم ربي يبارك، التوصيل راهو كاين 58 ولايه. شوفي الله يبارك باش ربي يبارك ولا اروع. شوفي la couleur هذه ثاني، بسم الله ما شاء الله. ها طبق طبق الاخر. شوفوا ربي يبارك، سلعه وسومه، كاين ب 28، كاين ب 25. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. المهم partagez ونا ال live، خشوا la page انا abonnez. واقمشه الامارات منير قالت لك مازال ما وصلش، مالا تزينا البارح، parce que كون جاو البارح كون وصل. normalement غدوه يلحق اختي، فهمتي؟ ها الكتان تاع الاولاد الصغار وكتاش تجيبوا؟ انا جبنا والله غير خلاص ديوه هرواله، فهمتي؟ جبنا ربي يبارك، حطيناه من ديوه هرواله من. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. يحط تا اخي نعت زيد جبد الاخر. شوف يا ربي يبارك، la couleur ثاني باهيه جي، هذا موف ولا bleu roi؟ Bleu roi، ها bleu roi، ربي يبارك، سلعه بسم الله ما شاء الله في الباش، ربي يبارك، قوة قوة قوه. زيد شوف نعتنا، شوف وانا درنا live البارح على جال تاع الاولاد. هذا ها، هذا ها 20 في المتر، كيما سبايدر مان، كيما هذا، هذا ربي يبارك، كيما هذا، كيما هذا. المهم زدنا تشوف، شوفي كاين هذا ثاني ربي يبارك، باطل يا مواطن. شوف la couleur هذه ثاني تسخف، هذه تحب ثاني noir في ال blanc او كاينه. شوف الله يبارك، السلعة وسومه toujours جديد مع اقمشه الامارات منير. شوف يا ربي يبارك مادام، بسم الله ما شاء الله. ها ها شوف، اوه شوفي هذا ثاني ربي يبارك يا مدام، ربي يبارك. ها يا ما عندك projet مدام، ازي باش ندز لك quantité، خدمي هذا اسمه، ديري quantité الله يبارك وبعثي، خدمي باش ديري ثقة متر ونص على متر ونص، حكمي حق خياتك وبيعي على روحك. هذه تحب دير projet، c'est bon عطني هذاك. تحبي par exemple ديري تاع باب، ديري متر 22، كاين اللي فيها متر ونص. المهم نعتني هذا ونعتنيها يا اخي، نعت هو قبل هذا. زيد واش مازال الاخر؟ مازال هذاك اللي من هي كده نعتنا الموديل 8، هذو نعتنيهم، هذوك نعتناهم. المهم دائما مع اقمشه الامارات. هذيك ما نعتنيش الاخر من هنا، نعت شوف، نعت لي الاخر هذاك، شوف وين هي، نعت شوفوا، نعتني هذاك ما نعتنيهاش. هات لي نزيد نعتو، هات نزيد نعتو، هاتو مش مشكل. طيب علاش ما نعتنيهاش؟ على بالي ما نعتنيهاش هذا. شوفوا هذا ربي يبارك مدام، شوفي بسم الله ما شاء الله. ها شوفي partagez ونا ال live le maximum. ونكم بالنسبة للمسابقه الله يسهل، partagez، taguez وما تنساش les j'aime. ها taguez صحاباتك يخشوا في la page هكذاك، بربي ان شاء الله تربحي معنا cadeau، قرعه والقدام. المهم اهلا وسهلا بكم، كثر خيركم على المتابعه، ربي يحفظكم. ها المحل، ها ورا المحل. بالنسبة لهذا راه زاد دخل اليوم امر ولا جدد، ربي يبارك، او زاد تدخل ربي يبارك. بالنسبة للجملة دار 34000، بالنسبة للجملة دار 34000، وبالنسبة اسمه ال détail دير 37000 هكذاك. ها ربي يبارك، روعه روعه. شوفي المحل centre تاع الحشامه، ها وراه تجي هابطة منها هكذا، en face الباب الاخضر هذا، en face الباطمه تاع المعلم. ها شوفوا ربي يبارك، كاين supérette جارنا ها منا، كاين l'alimentation ثاني هذا منا هكذا كما راكم تشوفوا. المحل واسمه ها ورا ال centre تاع الحشامه، وتجي هابطه، تجي هابطة تلقى المحل هنايا، ها كما راكم تشوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اليوم المطر راهي شوية دخلنا الحالة. كثر خيركم المتابعه، ربي يحفظكم، الى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.